أعلنت اليوم وزارة النقل انتهاء التحقيق الفوري الذي وجه به وزير النقل كامل الوزير بشأن قيام كمسارية قطار رقم 948 المنصورة القاهرة بالتجاوز في حق أحد أفراد القوات المسلحة من ركاب القطار. وقالت الوزارة أنه تم التحقيق مع الكمسارية بمعرفة الشؤون القانونية بهيئة السكك الحديدية، وجاءت نتائج التحقيقات وفقا للائحة نظام العاملين بالهيئة كالتالي حسب نص البيان: 1. تم مجازاة عادل فاروق عبد الهادي رئيس القطار بخصم أجر 50 يوما من راتبه لما بدر منه اتجاه أحد أبطال القوات المسلحة. 2. تم مجازاة عادل صلاح عبد المنعم مشرف القطار بخصم أجر 15 يوم من راتبه لما بدر منه اتجاه أحد أبطال القوات المسلحة. صدرت تعليمات باستبعاد المذكورين عن العمل بقطارات الركاب وتشغيلهما بقطارات نقل البضائع. 4. كما تم تحرير محضر شرطة لهما لعدم ارتدائهم الكمامة الطبية وتطبيق قرار رئيس مجلس الوزراء عليهما بالغرامة 4000 جنيه. 5. بفحص بيان الحالة الوظيفية للمذكورين تبين سلبية آخر تحليل للمواد المخدرة في مارس 2020، وقد تم تحويل المذكورين اليوم الخميس 10/9/2020 بعد حدوث الواقعة للكشف الطبي مخدرات والكشف الطبي النفسي. وقد أكدت الوزارة احترامهما وكافة العاملين بها لرجال القوات المسلحة الباسلة الذين نظروا أنفسهم فداء لوطنهم وشعب مصر العظيم. قالت السيدة صفية إبراهيم أبو العزم والتي اشتهرت إعلاميا باسم سيدة القطار اليوم الخميس أن الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي أرسل لها هدية عاجلة بعد إصرارها على دفع ثمن تذكرة القطار لمجند. أثر النشوب مشادة بينه وبين الكمساري بسبب عدم قطع تذكرة. لم تفصح السيدة عن تفاصيل هدية السيسي لها إلا أنها وصفتها بأنها حاجة كبيرة، وأضافت أن شخصا ما تواصل معها لكي يخبرها بأن الرئيس المصري أحضر لها هدية، وأكدت أنها تعتز بها وستذهب بها إلى المدرسة وتخبر الجميع أن الرئيس قد كرمها. وأشارت إلى أنها تعمل مدرسة في المحلة الكبرى وأن كل ما تخشاه أن يحدث مكروه للمجند حال نزوله من القطار. وكانت القيادة العامة للقوات المسلحة المصرية قد تقدمت في بيان بخالص الشكر والتقدير على ما فعلته أثناء الواقعة. وجاء في بيان الجيش المصري: توجهت القيادة العامة للقوات المسلحة بخالص الشكر والتقدير للسيدة المصرية العظيمة التي شهدت الواقعة في القطار وتمسكت بدفع ثمن تذكرة الركوب، وأكدت أن ما فعلته هو تعبير عن أصالة المرأة المصرية التي تحمل في قلبها الكثير من العطاء والإنسانية والأمومة. كما قدمت وزارة النقل المصرية اعتذارا في بيان عن قيام كمسارية القطار بالتجاوز في حق المجند، وقالت أنه تم إيقاف مرتكبي الواقعة عن العمل وإحالتهم للتحقيق الفوري، وأنه سيتم إعلان نتائج التحقيق فور الانتهاء منه. هذه 22 اللي كده في المحطة ازاي المحلة عايز ايه يا استاذ؟ عايز ايه؟ والله نص بتدفع يا حبيبي، بتدفع دافع فين؟ تنزل بس الكمامة كده وكلمني كده. نزلها، انا عايزك اسمع صوتك بس. ايه؟ طب ادينا ال 22 جنيه عشان نمشي، ممكن دافع فين في المعسكر؟ طب تعالى عايز تسلم يعني؟ تعالى هات شنطتك تعالى. تعالى قدام يلا. قرب الله يخليك عشان الافيونه تطلع. قطع بس كنا قبل منك ب 30 ثانية. كنا قبل منك عشان ب 30 ثانية. قرب يا حبيب قلبي. قرب عشان الدنيا ما تتشقلبش معاك.
ايوه الله يخليك يا حبيبي. استنى بس ما نوقع النجوم الاول كده، نوقع النجوم الاول. اوعى ايه ده؟ اوعى ايه ده؟ خلاص طول بالك. لا دماغك فيها حاجه؟ هات الشرطه يا عم عادي، هات الشرطه، هات الشرطه على الرصيف. ضحكين عليك هناك ولا حاجه في المعسكر؟ ضحكوا عليك؟ اقعد. انتوا نص تذكره والله نص تذكره. ده احنا واخدينه بالراحه. على فكره بس 22 جنيه. طب ما يلا يا بيه، انا واقف هنا اهو، انا رئيس القطر. انا رئيس القطر. مفيش حاجه اسمها تنزل عايزين منك التذكره. تذكره ازاي؟ راكب من بدري يا ابني. هجيب تعالى تذكره يا عم خده معانا. تعالى تعالى يا حبيبي. هجيب تذكره يا عم سيبه بقى. القطر هينزل، القطر هينزل. والله انت اقعد والله ما اقعد بقول لك اقعد. ما تقعد يا ابني بقى، اقعد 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 اسمع كلامه وما تقولش حاجه. هات يا ماما. هات 22. عندي زيك اقعد على دماغي بس اقعد. خلاص يا حاج هو ده بقى مش انا هدفع. لا مش هكلمهم. هنسلمه ليه ما يدفع؟ لا انا هدفع. اقعد يا ست. لا والله انت لازم خد يا عم فلوس. لا انت مسلمني يا شهيدتي. حاسب الشنطه، حاسب الشنطه. قلت لك في بدايه كلامنا، قلت لك في بدايه كلامنا انا خايف على النجوم بتاعتك. عرفت؟ اقعد مكانك. مش معاك يا باشا تتحرك. فهمه بقى، هو مش هيبقى معاه. والله خلاص يا ابني حبيبي انا عندي جايه تقول خلاص يا ابني اقعد بقى يا ابني. ولا امك اللي قاعد شغال. ما تعمل انت راجل قطع الفلوس ولا يا ستي؟ اقعد شكل في استمارة، في استمارة. مش عايز تدفع يبقى روح مكتب الأبواب تقول لهم عايز استمارة، يبقى مش هتدفع. خلاص يا كابتن. مش هاخد ولا الله ولا مليم. انت ابويا ولا جدك كده تعالى يا ابني انا معايا 3 صبيان زيك بتعمل انت تعالى. طب خد هات الفلوس. في ايه؟ بس يعني هي بتتكلم معاك بالراحه فين؟